بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في القناة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غادي نقدم لكم فيه واحد الوصفه رائعه بزاف. هاد الوصفه هذه استعملتها واستعملوها العائله ديالي والناس اللي كنعرف، وكتعالج لنا الكحه او السعال كيمشي بالتدريج نهائيا. المكون الاول هو عندنا الحلبه. الكل كيعرف الحلبه هي هاد الحلبه عندي مغسوله منقيه. حب رشاد هو راه معروف، ها هو حبيبات صغيره. عندي هنايا النافع او اليانسون او البسباس او بالفرنسيه لانيس، كل واحد اش كيسميه. وعندي هنايا حبه البركه او الصانوج، الحبه اللي كتكون صغيره ماشي ديك الحبه الكبيره. وعندي هنايا الثومه. هنا طحنت الحلبه، ها هي مطحونه، وطحنت حب رشاد، وطحنت النافع او اليانسون او البسباس، وطحنت حبه البركه او الصانوج. كناخذوا اناء ديال الزاج او قاعه ديال الزاج وكنوضعوا فيه هاد المكونات اللي طحنا. عندي هنا 2 معالق كبار ديال الحلبه مطحونه، 2 معالق كبار معبورين. عندي 2 معالق كبار ديال حب رشاد، حتى هو عبرتهم 2 معالق كبار. عندي هنا 3 المعالق كبار ديال النافع كنزيد الكميه شويه. وعندي هنا واحد المعلقه كبيره ديال الصانوج. بالنسبه للصانوج معلقه واحده، النافع 3 المعالق كبار، حب رشاد 2 معالق كبار، الحلبه 2 معالق كبار. بالنسبه للاخوات والاخوان اللي ما تتعجبهمش الحلبه ممكن يستغناو عليها وتكتفيو غير بهاد 3 المكونات. كيف ما كتشوفوا بعد ما خلطت هاد 4 المكونات مطحونين مقادين، كنخلطهم هكا كنمزجهم مع بعضياتهم. من بعد كناخذوا زيت الزيتون وكنضيفوا واحد الكميه ديال زيت الزيتون، واحد نص كاس تقريبا. وعندي هنا العسل الحر. العسل خاصها تكون حره ديال الدواء، اما العسل ديال الدغموس او العسل ديال الشوك او العسل، المهم العسل ديال الدواء ديال الزعتر ديال الشيح. وكنضيفوا هنا واحد الكميه، كنخلطوا العسل مع زيت الزيتون. نتوما شوفوا العجين الخليط كيف داير، ما ثقيلش وماشي سائل وما ثقيلش. كنغلق عليها مزيان باحكام وكنحطها جانبا. راه ما كتخسرش، ولو تبقى عندنا مده طويله راه ما كتخسرش. زيت الزيتون ما كيخسرهاش والعسل ما كيخسرش، ماشي مشكل. نوجدوا هذه الوصفه ونحطوها جانبا، راه كتقدر تبقى عندنا مده طويله. ولا في نزلات البرد راه كتنفع حتى مع نزلات البرد، والا كان فينا السعال حتى الليل وكنقربوا نعسوا كناخذوا نصف معلقه من هذا الخليط، وكناخذوا واحد ضريس صغير ديال الثومه، قليل من الثومه غير قليل. هاد الضريس الصغير ديال الثومه كنحكوه. الثومه ما كنخلطوهاش مع الخليط، حيت الثومه كنعرفوها غادي تفسد لينا وغادي تخسر لينا. باش ما تخسرش لينا الخليط حتى عند الاستعمال عاد كناخذوا قليل من الثومه، واحد الفرع صغير ديال الثومه، وكنحكوه في حكاكه رقيقه. راس المعلقه ديال الثومه محكوكه في الحكاكه رقيقه، كنضيفوه نص معلقه ديال هذا الخليط هذا،
وكنتناولوها، ولكن ما كنشربوش من موراها الماء نهائيا، حيت هذه الوصفه كتكون سخونه. الا ما بغيناش نتناولوها هكا مباشره غير من المعلقه، كناخذوا واحد القليل من الحليب سخون، ماء حليب سخون، واحد 4 كاس صغير ديال الحليب سخون ولا نص كاس صغير ديال الحليب سخون، وكنخلطوا فيه هاد الثومه مع هاد نص معلقه ديال هاد الخليط، كنخلطوها مزيان وتنشربوها وكنعسوا مباشره. والله القسم، ونعاود نحلف لكم والله القسم الا كتشافوا عليها وكتلقاو الراحه. وكنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو، هذا مهم بزاف، العائلات ديالكم، الناس اللي كتعرفوا، المقربون في جميع مواقع التواصل الاجتماعي، باش كلشي يستافد. والله يعافينا ويعافيكم، وشكرا لكم بزاف على المتابعه وعلى الوفاء ديالكم. وما تنساوش اللايك والبارطاج والاشتراك في القناه. خليتكم في امان الله وبسلامه عليكم.